خو بالك يضربوك بالعين، يا خو غير خبي ما تحكيش على الخدمه. شغل كبرونا بهذيك l'idée تاع اسمع، ولا درت عفسه مليحه بالك توريها للناس. اي هذه العفسه تاع خبي خبي من العين. ولينا نخبو كلش. ولينا نخبو كلش، ولات غير السلبيه. خسرونا الايجابيين في الدنيا، قتلونا السلبيين. ما كاين والو، ما درنا والو، حقرونا، ما عطاولناش. خو انا حابين يكونوا عباد ايجابيين، ما عندنا والو نكونوا ايجابي. كي تكون ايجابي وما عندك والو، والله تقدر دير بزاف بال positivité. mais مش مشكل مش تاعي انا. دوك نقول لك يعني في فرنسا واش دخلني في الناس؟ انا في الجزائر عندهم معلومات ما عندهمش، انا شكون وفالي؟ وانايا تاني جيت وحدي وطحت ونضت، وانا كيفاش l'information اللي قعدت عليها عام نوريها لواحد في منيش خو formation. انا نامن ما نحن الا الذكريات اللي نعيشوها. انا عندي معلومه، ماذا بيا نمد لهم، ماذا بيا كاع الناس يكونوا خير مني. نستمتع بكي نمد لهم للناس ونشوف بنادم واحد اخر و même كي يديرها خير مني نفرح اكثر. علاش؟ parce que عندي هاد l'idée بلي انا انسان tellement ايجابي في حياتي ولله الحمد، من بلي واحد ما يدي لي الرزق. علاه قلت لك بلي من قبيله نعاود نولي عباك بلي راني نسيب بالك نربط لك كاع بالافكار. عاود وليت لك ال côté تاع حنا ما نحبوش نوريو. شايف؟ وكان زعما ديك نكونوا حنا ايجابيين ونحو ديك ال concept تاع شويه وخالوطه ويضربونا من العين، و même temps نبداو نخدموا ونتعاونوا بيناتنا، وحنوصلوا في ظرف 5 سنين 10 سنين النتائج مذهله.